الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الهداية، الحمد لله على نعمة الهجرة، الحمد لله على نعمة الأخوة، الحمد لله، الحمد لله على نعمة المغفرة، الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الهداية، الحمد لله على نعمة الهجرة، الحمد لله على نعمة الأخوة، الحمد لله، الحمد لله على نعمة المغفرة.